الله الرحمن الرحيم. النهارده هنبتدي بحاجه سهله، تشيكن جدة. عشان نعمل تشيكن جدة عايزين بيكاتا فراخ مقطعه على شكل البيكاتا كده اهو شرايح. وعايزين اهم حاجه ميه بصل، ده بصل معصور ميه مبشور ومعصور، ميه بصل بس، الميه بس. وعصير ليمون شويه صغيرين، يعني دول ميه بصلتين او 3 بصلات، وعصير 3 ليمونات، وملح، معلقه قهوه ملح، وفلفل اسمر رشه بسيطه. وهنحتاج بعدين بعد التحمير طين زعتر بري ودقيق علشان نربط بيه شويه، معلقه شاي دقيق بس. دلوقتي نلخبط ونسيبه يتنقع لمده ساعه على الاقل في ميه البصل وعصير الليمون والملح والفلفل. بعد مرور ساعة هنصفي الفراخ. نصفي الفراخ خالص علشان احنا هنشوحها في الطاسة. وقبل ما ننسى هنحط معلقة الدقيق، معلقة شاي دقيق، هنحطها في مية البصل ونركنها. عايزين ايه؟ نار وسط وطاسة سخنة على حرارة متوسطة عشان الفراخ ما تتلزقش ما تلزقش. وهنشوح الفراخ. هو من خصائص البصل والليمون ان هما بيلونوا من غير ما يمرروا، وبيدوا لون جميل وبيدوا طعم جميل. احنا مش بندور على سوا دلوقتي، احنا بندور على اللون ده. نشوح شويه شويه لغايه ما اللون يظهر. واحنا مجربين البصل وميه البصل والرز الصياديه بيعمل لون جميل وما بيمررش. هو سر الطبخه دي طعم ولون البصل والليمون لما يلونوا. نضيف ايه بقى؟ الزعتر البري اللي هو الطين، نقلبه تقليبه عشان يشوح اللون كده تمام التمام. هنزود بقى ميه البصل مع عصير الليمون ومعلقه شاي دقيق. احنا مش عايزين الصوص تقيل قوي، هو معلقه شاي دقيق تكفي. شوف اللون فوري ازاي، عامل زي لون الدومي جلاس من غير دومي جلاس. الطعم بقى ما اقولكش. وادي التشيكن ده والصوص الجميل. ده احسن حاجه بقى يتاكل مع رز، مع كونفريت، مع ماش بوتيتو. يلا بالهنا والشفا. النهارده هنعمل وصفه بسيطه جدا وطعمها جميل جدا، اسمها كومباين او بطاطس قش. ودي مكوناتها بسيطه جدا وقليله جدا. عندنا بطاطس وزبده وملح وتوم فقط لا غير.
اول حاجه هنبشر البطاطس، ممكن بالمندولين وممكن بمبشره عاديه خالص. بعد كده هنملح البطاطس، هنحط البوم ونقلبهم كويس، وكده التحميرات خلصت. هنسخن الطاسة على نار هادية ونضيف الزبدة. هي بتاخد زبدة كتير ولسه في أثناء السوا هتاخد بندقة أو بندقتين زبدة كمان. زي ما بنلاحظ احنا ما شطفناش البطاطس علشان هي بتلزق بالنشا الطبيعي اللي موجود جواها، فلو شطفناها مش هتلزق ابدا. دلوقتي بعد ما عدى دقيقتين على الوش الاولاني بنجيب طبق صيني وبنقلب عليه، بنزود حته زبده وندوق الزبده، ورغم ان الطاسه تفال بس لازم نزود زبدة. وكمان دقيقتين 3 على الوش ده. ومن مميزات الطبق ده ان ظبطة اللون مع ظبطة السوا مع ظبطة الطعم، يعني عند ما اللون يعجبنا تمام هيبقى السوا تمام والطعم تمام. وكمان الطبق جديد نضيف بنقلب، ما ينفعش بنفس الطبق لانه بيبقى واخد نشا من البطاطس، وهي ابتدى منظرها يبان اهو. ونزود زبدة. وهنجيب الطبق المدهون زبدة ونقلب للمرة الأخيرة. ونستنى دقيقتين ولا دقيقة ونص لغاية ما تاخد نفس اللون من الناحية التانية، وبالهنا والشفا.